السلام عليكم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناتي افنان ايمن. والنهارده هنقدم انواع مختلفه لحشو الكحك، وطريقه الكحك هنزلها بكره ان شاء الله على قناتي الساعه 9. نبدا بسم الله. معايا نص كيلو ملبن، هضيف عليه معلقه كبيره سمسم محمص ومعلقه كبيره سمنه بلدي. والكميه دي تكفي الكيلو دقيق. هقلب المكونات مع بعض لحد ما توصل معايا للشكل ده كده. هضيف عليها قصنص موز او روح الموز، هتديني ريحة جميلة جدا. هضيف ربع معلقة صغيرة، ممكن تستخدمي فانيليا او ماء ورد، وما تستخدميش اي روايح هتحطيها في الاول وانتي بتعجني. اعجني وبعدين توصلي للنتيجة المطلوبة وحطي الروايح وبعدين قلبيها بالشكل ده كده علشان تفضل راحتها فيها وتديكي نتيجة حلوة. والخطوة اللي بعد كده عندي نص كيلو تمر هقطعه شرايح او مكعبات واضيفه للميكروويف دقيقة بالظبط علشان ما تبقاش جامدة معاكي، او هتستخدمي الطريقة اللي انا استخدمتها دلوقتي. وانزل بمعلقة كبيرة جوز هند ومعلقة كبيرة سمنة سيحتها على النار دقيقة بالظبط. علشان تخلي التمر لين معايا واقدر اعجنه بسهولة. وكده مش هيحتاج مني مايكرويف ولا فرن. واقلب المكونات مع بعض لحد ما اوصل للقوام ده، واضيف ربع معلقة صغيرة قصنص جوز الهند، وتقدري تستخدمي فانيليا او ماء ورد او ماء زهر المتاح عندك استخدميه. وتقدري تضيفي بهارات الكحك بس انا مبفضلهاش، لو بتحبيها تقدري تضيفيها للتمر. وهنا هنعمل العجمية. في طاسة على النار هضيف معلقتين كبار سمنة بلدي او زبدة، وانزل بمعلقة كبيرة دقيق. هقلب الدقيق مع السمنة لحد ما ياخد لون زي ما بنعمل البشاميل بالظبط. بس بدل الحليب هنضيف كوباية عسل نحل. هتاخد معاكي على النار من 3 ل4 دقايق بالظبط مش اكتر. واقلب المكونات مع بعض وانزل بمعلقتين كبار سمسم، والسمسم يكون محمص. وهي دي طريقة العجمية، بس انا هنا هضيف نص كوباية عين جمل، او تقدري تستخدمي اي نوع مكسرات تحبيه. وارفعها من على النار واسيبها تبرد تماما، واضيف ربع معلقة صغيرة قصنص السمن البلدي. ونشوف الخطوة التانية. في بولة هضيف معلقتين كبار جوز هند ومعلقتين كبار زبيب، ومعلقة كبيرة سمسم، وانزل بربع كوباية عسل نحل او شربات الكنافة المتوفر عندك استخدميه. هقلب المكونات مع بعض، ولو لقيت الخليط بيلزق في ايدك ومش عارفة تتحكمي فيه ممكن تضيفي معلقة صغيرة سمنة بلدي. هبتدي اخد الحشوات بتاعتي واكورها بالشكل ده كده قبل ما ابتدي في الكحك.
جهزي الحشوات جنبك قبل ما تشتغلي في الكحك عشان ما تلزقيش العجينة. وهنا جهزنا مع بعض 4 انواع، وتقدري تحشي عين جمل سادة او بندق سادة، وممكن تجهزي الحشوات قبلها بيوم وترصيها وتغطيها ببلاستيك راب وتدخليها التلاجة وتطلعيها وقت الاستخدام. حبيت انزل وصفات حشو الكحك قبلها بيوم عشان تختاري اللي انت عايزاه براحتك، ويكون فيديو مختصر لوحده علشان ما اطولش عليكم. فيديو طريقة الكحك اللي هينزل بكرة الساعة 9 بتوقيت مصر ان شاء الله على قناتي. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى من قلبي يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير وسبسكرايب للقناة علشان يوصلكم اشعار بوصفات الجديدة. اشوفكم بكرة ان شاء الله في فيديو جديد.